لا رايح السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الحباب ديالي الغاليين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش تعاودوا؟ تنتمنى لكم يا ربي تكونوا على خير وبخير نتوما الاسر ديالكم الكريمه. لا حبابين اعزائي، انت هاد المحبه غير كلي يزول في اللون ماني كنتقام كلشي بخير تعاقد مهم صح تنين كونين ولا توجنين ولا كل الحبابين الحبابين اعزائي. الحباب ديالي الغاليين، الحبابين اعزائي، قبل ما ندخل في صلب الموضوع، كي جاتكم الزي ديالي، كي جاكم الزي ديالي اليس هو بجميل؟ العز البلادي، العز الملكي والعز الرايتي، العز المغاربه فيما كانوا، ومن طنجه حتى القويره. كنحماق عليكم، غنكون كل التاريخ غنكون يعزوا ربي المغاربه. المهم الحباب ديالي، كما شفتوا في البدايه ديال الفيديو، غير كلي تزرم غير البدايه الفيديو، ما تذكرنا غير داينان ولا شنو داروا هذوك الفيران في اسبانيا اللي مشاو للقنصليه المغربيه وحيدوا الرايه المغربيه، حيدوا العالم الوطني المغربي الاصيل، حيدوه من بلاصتو ولاحوه داروا ديالهم ديال المرتزقه ديال البليزاريو. تزرم يتما حيد العالم المغربي، حيد نتغمس نغواد القنصليه لو حنتيد الجنين وينسن جنين العالم يعني الرايه نسنتنين الله يسنتنين، يعني ارتلوحن الرايه نيد سيديد سنا الرايه الدوله المغربيه، الدوله المغربيه يعني حيدوا الرايه الرمز ديال يعني بلادنا المغرب حيدوه ولاحوه. زعما كنت اش غادي نقول لكم، هاد الفيران هادو كيتصحابوا هما دابا. هذا قال لهم راسهم الا طلعوا وهزوا حيدوا العالم المغربي ولاحوه وداروا في بلاصتو ديالهم ديال البوليزاريو المرتزقه، يعني واش غادي زعما كنت ما حتىش قال لهم راسهم داروا شي حاجه زعما تيس اللي حيد الرايده المغربي تقنتينسن زعما هاتي سكر نكره. الابطال ما تذكرن الابطال اللي كانوا كيجريو فسميتو في القرقرات، كيجريو بحال شي فيران ودخل الغيران ديالهم. ماني كسرولن غير داين رولن غمسن القرقرات اللي يبدغين اللي غين يبد العسكر المغربي او القوه المغربيه ما شاء الله. رولن ما تذكرن فتانس القنصليه حيد العالم المغربي قنين وينسن زعما سكر البطوله. اش من البطوله هذه؟ اشنو درتو؟ طلعتوا تما بحال لي زان ديال كتغوتوا يعني بصراحه تكون ما عندكم لا حياه لا اخلاق لا شجاعه لا رجوله، ما عندكم. انا بعدا كنت من عندي ما عندكم حتى شي حاجه من هذه، وداروا انت ولا الركزه لا الاخلاق لا العقل لا الاحترام، وداروا والو. الا كان عندكم شي عقل، عندكم شي استراتيجيه، عندكم شي حوار، عندكم شي ثقافه، عندكم شي حاجه نيت شي حاجه ديال بصح، جلسوا هضروا مع الرجال. ولكن نتوما لستوا برجال، كيفاش غادي تقدروا تجلسوا مع الرجال وتهضروا وتناقشوا وتحاوروا؟ ما تقدروش، لان نتوما غير فئران. نتوما يعني الا خطاكم هذاك الجحر ديالكم، الا خطاكم هذاك الثقب ديالكم اللي كتقبوا في الجدار باش انكم تخباو فيه، الا خطاكم هذاك فعلا هزكم الماء. ما عندكم حتى شي حاجه، ما عندكم ما تسبقوا ما تاخروا. اللي عندكم ان فعلا مهم اللي بغيت غير نقول لكم وبغيت نطمئنكم يا المرتزقه بلا راه الاحذيه ديالكم راه ما شاء الله راه جات الهضره من الفوق، غادي يجمعوا كلشي الاحذيه ديالكم وغادي يرجعوهم لكم باش تعرفوا الكرام ديالنا. غادي نرجعوا الاحذيه ديالكم اللي خليتو ملي هربتوا، ملي شفتوا سيادكم الرجال اللي واقفين قدامكم. طبيعه الحال فعلا ملي كتشوف قال لك ملي كيجي ما شاء الله السبع ما علا الا الحيوانات كلهم الا ان تخرس. ساعه نادي بالديفيس يفيس، ساعه نادي بالديفيس يوفس، وردار ابله كل البهايم كل الحيوانات ياضنين ادفيسن. اشكون درس نسلم تيشكو يبيد غير سيدي تسن ملي وقفوا تما الرجال المغاربه الاحرار، ملي وقفوا تما
عيطتو جبد حتى الاحذياء ديالكم خليتهم، يعني الصباب ديالكم النعايل ديالكم خليتوهم. راه كما قلت لكم راه الهضره جات من الفوق، راه غادي نجمعوا لكم كلشي داك الزباله ديالكم غنجمعوا وغادي نصيفطوها لكم. يعني ما تخافوش، لان حنا عارفين بلاكم غتبقاو حفيانين، نتوما حفيانين 40 عام وانتوما حفيانين، غتبقاو ديما حفيانين. لهذا حنا كيبقاو فينا الناس غادي نجمعوا لكم هذيك المزبله ديالكم ونجمعها لكم ونصيفطوها لكم، بدل ما توسخوا لينا الطريق اللي كيدوزوا فيها سيادكم. حنا ما كنقبلوش بالنفايات في الطريق اللي كيستعملوا خوتنا ورجالنا. هذا الشيء اللي بغيت نوصل لكم الجربان او الطباط او ما عرفت بصراحه. كل شيء هذه الكلمات ينطبق عليكم، كل شيء ينطبق عليكم. حنا ما فهمناش. جالسين كتقولوا في التواصل الاجتماعي كتقولوا بلا راه الحرب دايره، داروا لينا الحرب القيامه، مبينين الصواريخ مبينه. الحمد لله هناك قنوات اللي مشاو لتمايا وبينوا الحقيقه بلا فعلا تما راه ما فيه والو. ملي جراو عليكم الجردان، ملي جراو عليكم سيادكم من تما، ملي تخلعتوا وهربتوا، يعني ما كاين حتى شي حاجه. الهدوء طريق رجع ليها الهدوء، ويعني كل شيء على ما يرام. ما عندكم ما تقولوا، ما عندكم ما تحاولوا تصوروا الدولات او الامريكا او كاع الدول العظمى او كاع اللي عنده ايد فسميتو اللي مقابل هذا الملف هذا، بغيتوا توروه انكم ضعفاء، انكم مساكن، ان انتم كيف كيقولوا ما عندكم كيف كيقول الجنى ولا الناقه، ولا اش كيقول الجمل ولا ناقه، زعما انتم سالمين، انتم ظريفين، كوني تقام ميد عدنين ميد سالمين. غير نفات سكار من قوت الفيديوهات غمسنا التواصل الاجتماعي عرفت تصيفيضم باش غنيا ضنين اللي قالين الدوله مقرن اللي داري لا ما تذكر الملفات ادنان حكان هاتي فعلا الدوله المغربيه اي تعدان في غرداينات خصا البيت دانيني اول نختا نكرين. ولكن اهيهات الحمد لله الرجال خوتنا ولاد عمامنا ولاد خوالنا، يعني الرجال بصفه عامه المغاربه راهم جاو حتى لتما وصوروا وراونا بالله راه تما راه ما كاين والو. راه نتوما واقيلا عندكم الفوبيا يسلم كوني داروني واقيلا الفوبيا تقصد مغار وحدتهم قيون يتقصاد قيون تقصاد كوني تقصاد غير صافي تغالميز صافي زلق اي في الصواريخ يصغيني يخدم هاتو رغني لا والو ورغني لا حتى كرا الحاجه يخديو ربي تلاقي وانت ودا بخرات بخرو. شوفوا لكم شي حرمل، شوفوا لكم شي حاجه بخرو تكالماو شويه. راه باليه فيكم راه هذاك ديك الخلعه اللي شدتكم راه بحال ولا سكت لكم قلوبكم. على كل حال يعني كنشوف هاد المرتزقه الحباب ديالي ناضوا اش داروا فين غادي قال لك زعما كيشدوا زعما كانت يمكن المغرب او ما عرفت اشنو قال لهم راسهم غادي يشدوها ملي ديك كتوجع زعما كاين لان هذاك الطريق هو الشرايين او كيف كنقولوا حنايا المصارن بالدارجه نقولوا هو المصران، هو المصران اللي كيجيب من هنا وكيخرج من هنا بحال هكا بالعوم راكم عارفين وكيفرق داكشي فكر لان هذيك الطريق كتجي هي اللي كتجيب هذيك البوابه هي اللي كتجيب من المغرب ومن بزاف المناطق والموريتانيا والقضيه غاديه. داكشي علاش قالوا حنا الا سدينا معبر هذاك المعبر ديال الكركارات زعما يحتقن هاتي زعما راه تذكر ليا الوجع باهره زعما راه تذكر كان البطوله اللي تمقر غيديروا زعما شي بطوله اللي العالم كله غادي ينوض ويهضر عليها. ولكن مع الاسف كتجيبوها غير في راسكم. ورغم ذلك انا عرفتكم غير جربان وسميتو اش غنقول لكم بصراحه اغردين يعني فئران. ولكن رغم ذلك بصراحه ما بقاو فيا الا هذوك الدراري الصغار والعيالات اللي نتوما صدين عليهم تما يا مساكن. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم ليهم ومخليين نتوما الرجال تما مخليين سميتو المسيره ديالكم او سميتو الشافه ديالكم ولا الرئيسه ديالكم اللي هي فعلا سميتو القضاء او سميتو القيادي الجزائريين اللي مسيرينكم اشكو غاد يعني الجنرالات الجزائر اكوني سيرن اكيوني سكن دوكا البهايم دايرين فيكم بحال البهايم كيردوكم بحال القطيع كيردوكم لهاد الجهه ملي ما كيشوفوش تما راه ما كاين ما يتكال كيعاود كيردوكم لهاد الجهه وكيلعبوا بكم بحال البي بحال البوس بحال الكره بحال الحاجه جات ونتلاعب زدوكا البي زدوكا انت كرت ونتلاعب. علاش؟ لان اوردر نطلع شخصيه اللي قال لك اللي ما دار الخير في بلادو ما يقدر يدير الخير حتى شي بلاصه، واللي ما دار الخير في عائلته ما يقدرش يديرو في البراني.
هذا هما نتوما ما قدرتوش ديروا الخير في بلادكم الاصلي. كيفاش ان هذوك الاخرين كيفاش ان بغيتهم يحترموكم ويقدركم ويديروكم في واحد المرتبه عاليه؟ بالعكس دايرين فيكم غير الجفاف، دايرين فيكم غير الشيفون، دايرين فيكم الجفاف، دايرين فيكم العود اللي كنحبسوا فيه الباب ما يتسدش ولا ما يتحل، دايرين فيكم غير بحال الصباط. حاشا السامعين اللي كنلبسهم اللي كنبغوا ندخلوا المرحاض، يعني اللي كنتركش اركون سكر زندو كان الزيف اللي سنتمتحي فالسينغ مثلا سكرن كيكون زندو كان كشود اللي سنتقايتي في الوين اي خنراتي في التدور تقنوا لا ترزم انا سنتكا يا كشود غير كان كتقام نغد تقام ربي زندو كان الصنداله الميكا اللي لسا يغدر المياضي غير كان كيون تسكر سميتو كيون سكرن القياد الجزائريين غير كان كيون سكرن. على كل حال انا كنهني الجزائر القياد الجزائر على الخرقات وعلى الفوطات وعلى الصباط ديال سميتو ديال المرحاضات اللي لقاو فيكم نتوما، لان لو كنتو رجال ما كنتوش غادي تخليوهم يصيروكم. وبغيت نقول القياد الجزائريين حتى هما راه بغيت نقول لهم عيب عليكم انكم كتدخلوا في اشياء لا تعنيكم من بعيد ولا من القريب. ولكن اللي بغيت نقول لكم نتوما القياد دائما كتعناو بلا راكم يعني شاطرين حادقين زعما يعني عندكم قوه الخارقه ديالاش انا ما عارفاش ديال هاد القوه اللي نتوما تهضروا عليها، ما عارفاش هاد الجيش علاش كتهضروا، ما عارفاش علاش كتهضروا. ولكن مع الاسف راه واخا تقولوا عندكم تقولوا تتعياو راه الا ما كاينش هذا راه ما عندك والو، ما عندكم والو، لان راه الا ما كاينش هذا هو اللي كيسير، هذا هو الا ما عندك العقل راه ما تقدر دير حتى شي حاجه اللي تطلع بها في النتيجه، غادي تطلع بها غير كيف كيقولوا خراب بيوت اللي كيقولوا خوتنا يعني اش غنقول لك تخلي لبلادك وتخلي على عائلتك وتخلي كل شيء على ود العقل اللي ما عندك. هذا الشيء اللي كيوقع ملي كيتحط شي حكيم، اللي كيتحط شي كيسموه هما حكيم شي حكام وشي حكام نقولوا حنا ملي كيحطوا شي حكام فشي بلاصه اللي هما اصلا ما عندهمش درايه ما عارفين عليها حتى شي حاجه غير محطوطين يسكت ترسم زدوكان يبقى زدوكان تيخيبيت هاد ترسن بعد الحكام ودارسنا كايو العقل ورتصطفن مش نتنين راك تنين السن كل شيء نتنين هاتو السن والو ورسن والو. ولكن اش غادي نقول لكم الله سبحانه وتعالى ينتقم منكم وينتقم من اي واحد يبغي يفكر ولو فكره صغيره انه يحاول يأذي المغرب. والمغرب راه في حمايه الله سبحانه وتعالى، حنا كنامنوا بالله سبحانه وتعالى وكنامنوا بالرسول وحنا الناس سالمين وحنا ما شاء الله يعني راه الا بغيتوا الاداب بغيتوا الاخلاق بغيتوا اي حاجه راه ما تلقاهاش الا عند المغاربه. ولو تقلب العالم كله بالمنقاش انت غمدين تقلبت كله انت دارت الدنيا ارتسيكلت الاخلاق د الكرم د العز د كل ما يفولكين وراتي انت في ابلا ديال المغاربه زايد سينا تريت كدي ان تريت. هذه الرساله ديالي للمرتزقه والرساله ديالي الجزائريين الحكام اللي كيحاولوا دائما انهم يتدخلوا في سياده المغرب. ولكن ملي كيلقاو سياده المغرب جدار كاع اغرب يقصحال اش كيقولوا، ولكن ماشي مشكل راه كاين شي نعايل كاين شي فوطات كاينين شي سميتو اللي نقدروا نخدموهم ضد سميتو ضد السياده المغربيه. ولكن اهيهات عليكم ان شاء الله المغرب غادي يبقى دائما صامد، دائما المغرب يعطينا سيدي ربي رايق صامد الا اركي حورت ربي الدنيت ولا ما فلاسين حتى يورث الله سبحانه وتعالى الارض ولا ما عليها. وبغيت نقول لكم حاولوا الجردان المرتزقه انكم ما تسلوش ما ديروش تسلل. لو كنتوا رجال تقدروا لو تمشيوا بالنهار والشمس تحرق والدنيا مزحمه وتمشيو لهذيك القنصليه وتهزوا باش تشوفوا كيفاش غادي يديروا فيكم الرجال اللي كاينين تما. ولكن لا كتمشيو بحال الطبات كتخرجوا من القوادس بحال الطبات غير بالليل، لان متى كتخرج الطبه كتخرج بالليل ما لا قد تفغى ربي الطبه كون يحفظ سيدي ربي غمسني قداس تفوق يحضر التلاس غير كتدسك المرتزقه والجان اللي في تلميذ اللي خدم القنصليه غميدني كله روح نسقماس ورسول غني لحتى دوناسين درايات تا مغربيت لوحن تد كنينتين سن اطينا ربي اختفارنوت اختي نصيد ربي. المهم الحباب ديالي هنا فاش غادي نوقف هذا الفيديو عاوتاني
وغادي نقول لخوتي المغاربه، وغادي نقول المغاربه فيما كاينين، كنهضر على المغاربه الاحرار فيما كاينين فوق وجه الارض وفي الكره الارضيه. كنقول لكم دائما اعتزوا ببلادكم، اعتزوا بمالكم، اعتزوا بكل شيء. اي حاجه كتعني المغرب والصحراء راها مغربيه الى الابد. خلي اللي بغى ينبح ينبح، خلي اللي بغى يقول يقول. الصحراء راها مغربيه، الصحراء فقط للمغاربه، الصحراء فقط للمغاربه. الصحراء راها ديالنا، الصحراء تتقان غتين غتقانكني، الصحراء ورتقاتين حتى ورتقا بلاتي المغاربه، تين المغاربه نكونينا قال المغاربه هان الصحراء تين غتقا. الصحراء ورا نصبر ولو الشبر، شبر واحد ديال التراب ما نصبروش فيه من الصحراء المغربيه، شبر واحد ما نصبروش فيه. الصحراء مغربيه وغتبقى مغربيه الى الابد ان شاء الله. وبغيت نقول لكم قبل ما نختم معكم الجردان البرتزقه، الى عندكم شي حاجه ما تناقشوا ولا تهضروا فيها، ولا عندكم شي كاريزما شي شخصيه، جلسوا وهضروا مع سيادكم، جلسوا اطابل. ولكن كما قلت لكم راه ما غاديش تقدروا، لان مع الاسف ما كاينش الراس ما عندكم. بدل ما تمشوا تدابزوا مع سيادكم اللي هي المغرب وتقلبوا ديروا لهم المشاكل باش انهم تشغلوهم على حوايج اخرين، سيروا شوفوا بنيو لكم شي بيوت مزيانين، نقيو حالتكم، دوها في عيالاتكم ودوها في ولادكم، قريو ولادكم، علموهم شي حاجه مزيانه. بدل ما زعما غير كيخرج من كرش مو كتعلموه كيفاش يهز السلاح، كتعلموا الهضره الخايب، كتعلموا بلا راه المغرب عدوك، كتعلم هذا الشيء. علموهم شي دين، علموهم شي اخلاق، علموهم شي انسانيه، علموهم شي علم اللي يزيد بكم للقدام. الا كاع بغيتو تكونوا بوحدكم حنا الله لا يردكم، اش حنا كاع غادي نديروا بالاوساخ في الدار؟ مادام هاد الوسخ عاطينا الريحه يلا لهلا يقلب، نخويو على برا ونرتاحوا من ريحته. ما رتحت زيدا كوني يحترمك كتقوم وحدتون زيدا كون دوري قلب ما رايد لنا كوني سكاسير كان غمس الزوم تقمي. هاتي ساعتنا بلاد درت لنا كان خص الزوم تقمي يا كان ريحتي ساعه نتفيغ برا مامو كون نرا ولا نحمسيتو نسكر يخرت يخت قامير كازن او يصحت مغارينون تروانون تعلم اسم الاداب الاخلاق، تعلم اسم كراي فولكين الصغر باش تقرن بعدا كنت على الاقل كرا ماشي كيفوق بجوع حلي قلماس كيفوق حلي قلماس كتفوق تربيتي حلي قلماس على السعلام ماني كسريس السلاح على السعلام ما قال العدو على السعلام تجمع تخشن تاخدعيت تاكدابيت صافي غاينا سولت قبل ورفلا حتى الشكام غدونت ولا غلط. الحباب ديالنا عزاني غاسي دار تبدل الفيديو غاسي دير غدا ونداخينك اتمنى غير الفيديو يكون داخل بخص واحد لهنا دوافو الكل الحباب ديالي. كنتمنى عاوتاني الفيديو ديالي نلقاكم في الصحه والهنا وكل شيء ما هو زين الحباب ديالي. وبغيت نقول لهاد المرتزقه يحرق بايكم. السلام عليكم.